رويدة، طبعا انا عارف ان انت جريئه هلبه واللي في قلبك على لسانك وحتحكي لي وحتقولي لي. اعطيني اسم او من هي الفنانه، اوكي، النجمه الليبيه اللي تحسي انت تنافسي فيها وفي منافسه بينك وبينها، ممكن تحسي ان هي وصلت لمكان انت مازال ما وصلتيلاش وقاعده تنافسي على الموضوع. ما عنديش اسم معين الا النافس في نفسي بس. في لا صدقيني ما فيش. ما هي معناها انت مش طموحه، معناها انت ما عندكش حب المنافسه، معناها انت ما بتحبيش تنافسي. انا نبي نتفوق على نفسي باش نقدم، ما نبيش انا نتقارن مع شخص. لاني انا لا لا كل الوريتي. شوفي نقول لك حاجه، كل فنان يتميز بلونه، يتميز بفنه، يتميز بصوته، باحساسه، طنقر بجمهوره. يا خلاص عبر مشاعرك كملت لك.